طبعا من المهم التأكيد على أن مسألة علنية الجلسات مبدأ ثابت وراسخ ومطبق أيضا في جميع محاكم المملكة، وأيضا هو منصوص عليه في الأنظمة الإجرائية في المملكة بشكل واضح. ثم إن المجلس الأعلى للقضاء ينظر لكافة الشكاوى التي ترد في هذا المجال بعين الفاحص والمدقق والمتابع لكل ما يرد فيها، والوزارة من منطلق مسؤوليتها أيضا وحفظا لحقوق القاضي والمتقاضي بشكل عام أطراف العملية القضائية جميعا تعمل الآن على مشروع لتوثيق الجلسات القضائية في المحاكم. هذا التوثيق سيكون كيف توثيق يكون؟ التوثيق سيكون بالصوت والصورة مرئيا وصوتيا لكافة الجلسات التي تعقدها المحكمة وبشكل رقمي متكامل، وسيصل بإذن الله في مراحله المتقدمة إلى تحويل المحاضر والضبوط إلى محاضر وضبوط إلكترونية ورقمية، إضافة إلى الترجمة عن بعد وما يتبع ذلك بإذن الله. والمشروع بإذن الله قريبا سيرى النور بضمن حوكمة واضحة، وهدفها أيضا تجويد العمل الذي تسعى إليه جميع الجهات العدلية. تجويد العمل بمعنى ذلك هل يعني الآن مثلا أحدهم مثلا شكك فيما ورد مثلا في أحيانا في الحكم أو أنه ببعض الأقوال اللي ذكرها، الطريقة أنه بإمكانه أنه إلى المجلس الأعلى للقضاء يتقدم يعني بشكوى حول هذا الموضوع. الآن يصير المرجع في هذا الجانب هو هذه ما يصور وما يوثق صوت وصورة في هذه الجلسات. طبعا الجلسات القضائية توثيقها هدفها تيسير العمل من جهة، وهي الأهم، بتحويل جميع ما يدور في هذه الجلسة أثناء المرافعة إلى صيغ رقمية في المحاضر والضبوط، وتراجع طبعا من أطراف الدعوة ومن القاضي، إضافة إلى تقليل أي شكوى في هذا المجال. وأيضا كما ذكرت سابقا هي تحفظ حق القاضي وكذلك المتقاضي، لأن كل ما يدور في الجلسة والجلسات القضائية لها اعتبار خاص هو موثق ويطلع عليه المجلس الأعلى للقضاء بحكم اختصاصه.